أحمد الجوهري حفظه الله ورعاه، فضيلة الشيخ الأستاذ أحمد الجوهري حفظه الله ورعاه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. आवाज पर والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا ما شاء الله بارك الله فيكم. فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها. نعم. ما شاء الله. كذلك النشور. أحسنت. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. يا جمال. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح أحسنت يا شيخ أحمد. أحسنت يا أستاذ. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. ومكر أولئك هو يبور. يا جمال. نعم أحسنت وأكملت. والله
ما شاء الله أكرمك الله. أحسن أحسن أحسن. كذلك بارك الله فيكم يا شيخ أحمد. كذلك الجمال. نعم أحسنت. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. ما شاء الله. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. أحسنت. نعم كده. هذا الأداء شيخ أحمد أداء رائع. جزاكم الله خيرا. ما شاء الله يا رب. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو والله خلقكم من تراب. ما شاء الله أحسنت. ثم من نطفة. إيه هكذا الأداء هكذا الأداء يا شيخ أحمد. ثم جعلكم أزواجا. نعم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من الله يحفظك عن سوء العين. والله عجيب جدا. ما شاء الله. أكرمك الله. أحسنت. أحسن جميل جدا. وما يعمر من
الله. جزاكم الله خيرا. إن ذلك على الله يسير. إن ذلك على الله يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت أحسنت ما شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. بارك الله في علمك وحسن قراءتك. أكرمك الله. أحسنت ما شاء الله. ما شاء الله جميل جميل. أحسنت أحسنت. كلا إن الإنسان كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.